السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم غالياتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. جيتكم اليوم بحكاية البلاكار. خدمنا بلاكار، راح نوري لكم تفاصيل كيفاش تخدموا بلاكار في l'AADL. انا كنت متحيره وشفت بزاف les vidéos وشفت شحال يسقام لي، وقاعدة نقول بالك يخرج غالي، بالك يخرج ماشي غالي. اروحوا تشوفوا معايا التفاصيل. نضت الصباح، درت قهيوه، راني مريضه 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 في حاله. شراو دراري ساندويتش، كليت معاهم شويه، والله من غير فتيته تاع من هذاك الساندويتش. كي كليتو حسيتو معمر بالزيت، قتلني الزيت تاعو. قعدت يومين وانا مريضه، من الخميس العشية والجمعة كامل واليوم السبت وانا في حاله من الالم تاع راسي. المهم درت قهيوه وبديت نغسل في ماعناتي، وراح نشرب معكم هذا القهوة ونغسل ماعني ونحكي لكم التفاصيل تاع البلاكار كيفاش درتو. مازالني نسوفري مع الباسينات ومع راني حابة نشري lave-vaisselle ان شاء الله. ادعوا لي ربي يسهل لي بعد ما نشري الفريجيدار ولا cuisinière ان شاء الله، راها في بالي. قولوا لي اللي مجربين lave-vaisselle اما هي احسن نوعية. هذه الكوزينة تاعي راها في حاله، شتو المرض ما يخليش الواحد ينوض. روحوا تشوفوا التفاصيل تاع البلاكار كيفاش. كيما انا كنت متحيره كيفاش ندير ال placard و est-ce que يخرج لي غالي. خي خدمناهم في منازل العدل، لقيناهم مخدومين واجدين، لكن les étagères هما اللي لقيناهم ما كاش. لازم انتي تشري وحدك les étagères وكيفاش تركبيهم. اروحوا نوري لكم بالتفصيل. بعد ما مسحت هذاك البلاكار نقيته، جا ال menuisier نهار هز les mesures ورحنا ل deux menuisiers. واحد قال لنا يجوكم deux feuilles، الوحدة ب400,000 تاع الحطب هذاك، يجوكم زوج وانتم تشوفوا شكون يركب لكم. قالنا انا ما نركب لكمش. رحنا ل menuisier واحد اخر قلنا يجوكم deux feuilles تاع الحطب، ما انيش عارفه اما حطب اللي يستعملوه. شوفوا كيفاش داروا، ومتين الله يبارك، متين وصحيح وكلش. شوفوا كيفاش خدم لهم هاد اللاطات اللي من تحت باش يكون صحيح. les chevilles ما دارش هذوك تاع بلاستيك، دار تاع الحطب تاع بكري، حفر ب la chignole، حفر مليح ودار الحطبات هذوك اللي من داخل. قال لي الزوج دار من داخل حطب. شوفوا شحال داروا متين الله يبارك يعطيه الصحة. قولوا لي نتوما كيفاش درتوا les placards وكيفاش خدمتوهم. احنا خيرنا نديرو 3 étagères، هذا هو واش يجي فيه باش يكونوا 50 سنتيمتر بين الواحد لواحد. normalement plus que 50، ما حسبتش، بصح في les normes يكونوا 50 سنتيمتر. هنايا la troisième قالنا من بعد نخدمها ونجيبها لكم. المهم خدمنا، قالنا نخدم لكم كل étage ب 350 بالتركاب تاعو، مانيش عارفه شحال. جاونا deux feuilles صح، والمهم هو اللي جا ركب لنا. لو كان شرينا من عند ال menuisier الاخر ب 400 و deux feuilles تخرج لنا ب 800,000. بصح شكون اللي يركب لنا؟ لازم واحد صحيح ولازم عنده chignole ولازم يعرف وحده les mesures، فهمتوا؟ يسمى كي تجيبي واحد. شفت واحد الفيديو تاع واحد الاخت الله يبارك ربي يقويها، خدمته وحدها، بصح تعبت وسفرت وهي تقطع وحدها وهي تحفر في الحيط وكلش. المهم هذا خدم لنا الوحدة ب 350، par exemple l'étagère الواحد 350، الثاني 350، والثالث 350. يسمى شوفوا شحال خرج، 950 في ثلاثة. ما جاتناش غالية خاطر فيها تعب، مسكين قعد فيه واحد ساعتين هو يخدم وسخانه ويحفر ب la chignole، كثر خيرو. كي راح مسحناه très très bien وغسلنا هذاك اللي من تحت، نحينا الجبس اللي لاصق وغسلت هذاك اللي من تحت بالماء والصابون، درت له ترغوينه وخليناه ينشف. بعد ما راح نرتب فيه الدوزان تاع ولادي والدوزان تاع الشتاء، اكيد راح نشارك معكم حبيباتي. شوفوا من تحت من فوق بزاف عجبني كي كبير. المهم هذه هي الفيديو تاع اليوم، عطيتكم فكرة برك باش ندير عنوان مناسب كيفية ديروا بلاكار في عدل، باش اللي كي تروحي تحوسي تلقاي les mesures اللي تحوسي عليهم. المهم نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. ما تنساوليش تعليقاتكم الشابين، ما تنساوليش ال like، ديروا ال like خياتي، ما عندكم ما خسرتوا.